السلام عليكم. دونك اليوم ان شاء الله غادي ندخلوا بواحد الكور ديال لي زانتيغرال، وغنتعرفوا على واحد القاعده اللي هي مهمه بزاف، وهي لا ريغل دو بيوش. القاعده مهمه بزاف، كنستخدموها باش نحلوا بزاف ديال لي زانتيغرال، خاصه لي زانتيغرال اللي كيحتويو على الكوسينيس السينيس والطونجونت. راه مهمه بزاف، كاين اللي كيعرفها وكاين اللي ما كيعرفهاش. دونك هاد لا ريغل دو بيوش يمكن لينا، هي فيها 3 ديال لي كا، غنشوفو كا بار كا. دونك عندنا لا بروميير كا، دابا غنشوفو القاعده، من بعد غندوزو للتمرين باش تفهموا مزيان شنو هي لا ريغل دو بيوش. عندنا لا بروميير كا، si c'est une condition, si if le moins x égale à if le x, on pose t égale à cos x. T est un variable. La règle de Bioche هي بداتها كتحتوي على شونجمون دو فاريابل، يعني كنشوفوا واحد الكونديسيون. الا كان هاد الكونديسيون رياليزي، لا تحقق لينا هاد الكونديسيون، دونك نيشان غنجيو نبوزيو تي ايكالا كوس اكس، يعني بحال كنديرو شونجمون دو فاريابل، ولكن هاد شونجمون دو فاريابل اللي كنديرو راه مبني على واحد لا باز اللي كنديروها في الاول، واحد الكونديسيون. si if le moins x égale à if le x, on pose t égale à cos x. Donc الاولى. La deuxième cas, si if le p moins x égale à if le x, dans ce cas on pose t égale à sin x. في الاولى كنبوزيو t égale à cos x، دابا t égale à sin x. دابا نشوفو علاش. يعني if le p moins x égale à if le x، هاد p moins x فاش كتفكركم؟ هاد كنستخدموها بزاف في الدوال بحال كوسينيس والسينيس والطونجونت. عندنا طروازيام كا هي الاخرى، si if le p plus x. في الاولى درنا if le moins x، في الثانيه if le p moins x، في الثالثه في طروازيام if le p plus x. si c'est la condition, si if le p plus x égale à if le x, on pose هاد المره on pose t égale à tangente x. يعني دابا عندنا 3 ديال لي كا، وحنا ملي تحط لنا التمرين قدامنا خاصنا نشوفو اين كا لي رياليزي. مثلا غنبداو بكا الاولى صناها رياليزي، غنبداو نيشان، نديرو الثانيه حتى هي غاديه هكا لا ميم شوز. دونك دابا غندوزو ليكزامبل باش تفهموا مزيان شنو هي لا ريغل دو بيوش. اكزامبل 1، لانتيغرال لي بورن ما عندناش، ما كاينش بورن. لانتيغرال ديال دي لو اكس سيغ سين اكس، كما كتشوفوا هاد الفونكسيون، هاد الداله اللي كاينه وسط لانتيغرال، اشنو اللي فيها سين اكس. يعني حنا غنفكروا كاين بزاف ديال لي ميثود، منهم شونجمون دو فاريابل، منهم لانتيغراسيون باغ بارتي، بزاف ديال الميثود، منهم نديرو سينيس على الشكل ديالو نكتبوه اللي هو السينيس كيساوي اش كيساوي السينيس كيساوي اكسبونونسيال اي اكس بليس. لا هادي ما تسالوهاش، هادي حتى الفقره الثانيه عاد نتكلموا على هاد السينيس والكوسينيس دابا خليونا غير فهادو باش تفهموا هاد لا ريغل مزيان، حاجه بحاجه باش ما نخلطوش الامور. دونك قلنا لانتيغرال ديال
دو لو اكس سيغ سين اكس. يعني دابا نفكروا في لا ريغل دو بيوش، نجربوها. دونك اون الداله اشنا هي هذيك اف لو اكس اللي قلنا في الاول، اشنا هي اف لو اكس ايكال دي لو اكس سيغ سين اكس، هي هذه هي الداله. حنا دابا نرجعوا لا ريغل دو بيوش. واش قالت لينا؟ سي اف لو موان اكس ايكال اف لو اكس. نشوفوا حنا عندنا اف لو موان اكس ايكال كوا، يعني بحال ندخلوا واحد الموان فين ما كانت اكس ندخلوا موان، غتولي لنا شنو لينا؟ تولي هنا موان دي لو اكس سيغ سينيس موان اكس. والسينيس موان اكس اش كيساوي؟ كيساوي موان سين اكس. علاش؟ حيتاش السينيس est une fonction impaire، الكوسينيس لي فونكسيون بير. دونك if le moins x égale à moins دي لو x sur moins sin x، غتمشي موان مع موان، شنو غيبقى لينا؟ تبقى لنا دي لو x sur sin x. وهاد دي لو x sur sin x اشنا هي؟ هي الداله اللي كانت في الاول هنا، هي if لو x. وحنا اش قلنا في لا ريغل دو بيوش؟ نرجعو عاوتاني قلنا اش قلنا سي if لو موان x ايكالا اف لو اكس. هاد الكونديسيون عندنا غياليزي، تحقق لينا الشرط. اون بوز يعني ديريكتومون غنمشيو للشونجمون دو فاريابل. اون بوز كوا تي ايكالا كوس اكس. يعني ملي خرجت لينا دابا اف لو موان اكس ايكالا اف لو اكس، هاد لي دوكا صافي بلا ما نشوفوهم، صافي مادام الاولى خرجت صافي. دونك اون بوز تي ايكالا كوس اكس، يعني الكونديسيون راه محقق لينا، يعني شونجمون دو فاريابل غيكون تي ايكالا كوس اكس. ملي درنا تي ايكالا كوس اكس غنديرو الديريفي. الديريفي ديال تي شنو هو دي لو تي ايكالا كوا؟ شنو هو الديريفي ديال كوس اكس؟ هو موان سين اكس. يعني دابا لا نديرو الديريفي دابا، عندنا كوس عندنا الكوس سين عندنا موان كوس عندنا موان سين. بالنسبه لبينا الداله الاصليه كنمشيو في هاد لو سونس، ها هو عكس عقارب الساعه. بالنسبه لبينا الديريفي، لبينا المشتقه، كنمشيو في هاد لو سونس، ها هو. يعني حنا شنو عندنا الكوس، ها هو الكوس، الديريفي ديالو شنو هو؟ كنمشيو في هاد الاتجاه، هو موان سين. والديريفي ديال موان سين هو موان كوس، والديريفي ديال موان كوس هو سين. تما منين جات هذيك الديريفي ديال الكوس هي موان سين الخطنا. دونك اش قلنا غنبوزيو تي ايكالا كوس اكس، et après dérivé d de t égale à moins sin x d de x. دونك عندنا لانتيغرال نكتبوه دي لو اكس سيغ سين اكس ايكالا، نضربو الفوق في حد السين ولتحت السين، نضربو هنا في السينيس، هاهي زدنا هنا، ونضربو هنا في السينيس. هنا غتزاد لينا السين اكس، وهنا السين اكس في السين اكس هي السين او كاري ديال اكس ايكالا. يعني داك الشونجمون د فاريابل اللي درنا في الاول غنديرو دابا. عندنا دي لو تي ايكالا كوا؟ موان سين اكس دي لو اكس. ها هي عندنا هنا موان سين اكس دي لو اكس، ولكن هنا خصنا الموان، يعني هاد الموان غتمشي هنا تولي موان دي دو تي باش هاد